السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ مبروك عليكم الشهر ان شاء الله. الله يدخل لكم بالصحه والسلامه كيف ما كنتمناو. اليوم ان شاء الله غادي واحد العجينه ديال البيتزا اللي كتجي زوينه البنات، اللي جربتها بصراحه وعجبتني بغيت نشاركها معكم. المهم عندنا واحد كيلو ديال الفرص سبيسيال ديال الحلوى، كنسوي ديال الحلوى. عندنا هنايا نص كيلو ديال الفينو. الا درنا كيلو تاع الفرص دائما نديرو نص ديالو فينو. درنا هنايا نص كيلو نديرو ربعه ديال الفينو. غنبداو ان شاء الله. عندنا هنايا واحد معلقه ديال الخميره، انا غنديرها هنا مع السنيده. عندها 2 معالق ديال السنيده. المهم انا كنقول لكم معلقه ديال السنيده مع معلقه ديال الخميره ولا معلقه ونص على حسب الجو. انا غندير فيهم واحد شويه ديال الماء دافي وغنخليهم على ما تفاعل ليا الخميره، نخلطها مع ديك السنيده. المهم غادي نخليها على جنب. عندي بطبيعه الحال مليحه غنديرها هي الاولى. هاد العجينه ديال البيتزا البنات راه كتجي زوينه، كتجي خفيفه وكتجي هشيشه. غندير مليحه. غندير كاس ديال الزيت، اللي عنده البنات زيت العود يخلطوا، يدير نص كاس زيت العود ونص كاس زيت العادي. عندي هنايا كاس ديال لاكريم، الكريمه ديال الطبخ. المهم انا استعملتها ديال البنات، استعملتها ديال الطبخ. غديروا منها كاس. الا ما كانش عندكم تقدروا ديروا كاس ديال الحليب، يعني باش تعوضوها ديروا كاس ديال الحليب او ديروا كاس ديال اللبن. حتى هما راه كيجيبوها هشيشه يعني كتجيبها هشيشه. البنات هاد الكاس غادي ندير فيه الماء باش هاد الكريمه هادي ما تطيحش ليا اللي غادي باش نعجن. الماء التقرين. المهم البنات هاد البيتزا هادي انا غادي نديرها بلا خبز، انا غادي ندير فيها غير لاصوص وغندير فيها الطون والموتزاريلا والفرماج، يعني لا غير ما كتعرفوا دابا الخضره راه كانت شويه غاليه في السوق، ما غاديش نديرها، غنخليوها عندهم. غندير هنايا واحد شويه ديال الزعتر. دابا غندير ديك الخميره والسنيده ضروري ما نخدم ايدي، غنبقى نتعوج انا والمعلقه. صافي البنات غادي نعجنها بالماء دافي. غنخلط هذا الشيء. جربوا البنات هاد العجينه هادي، جربوها راه كتجي زوينه وكتجيب لنا البيتزا ديالنا هشيشه. المهم غادي نطيبوها غير غندخلوها للفران، غير غنحسوها غير غادا تجي، ماشي تطيب لنا مزيان ماشي تبعها عاوتاني طياب. انا في العاده البنات راه كندير العجينه ديال البيتزا ما كنطيبهاش جوج طيبات. بعض المرات كنديرها بحال هكا عجينه كندير فيها راسي كندخلها طيبه وحده مع لاصوص مع كلشي. دابا انا غنجرب معكم هادي باش نوريكم شنو بغيت تحتفظ بها، ونوريكم واحد الطريقه البنات باش تحتفظوا بالفرماج والموتزاريلا، حيت واحد الغلط وقعت لي انا داك العام. المهم الطريقه هادي راها زوينه وغنشاركها معكم. المهم مثلا غنعجن هاد العجينه، غتكون ما تكونش جاريه بزاف، ما تكونش عاوتاني قاصحه بزاف، ونعاود نرجع لكم ان شاء الله. هانتوما البنات من بعد ما عجنت العجينه راه كتجي ساهله في العجينه ديالتها. هانتوما شفتوها ماشي جاريه بزاف وماشي عاوتاني قاصحه بزاف، هانتوما مرخوفه ولكن ما كتلصقش وما قاصحاش. غادي نخليوها تخمر.
لا خاطرها الوقت اللي خمرات ليا كما خلينا خمرات كتجي زوينه. دابا غندير لكم معكم واحد لاصوص حتى هو اللي بواحد السر كيجيبو خطير وكيجي معلب كيجي زوين ديال المطاعم البنات. انا هاد الوصفه هادي خديتها عند واحد الشاف. المهم انا غادي نطبقها معكم، انا عجبتني غادي نشاركها معكم. نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما نحل هادشي ونحط المطيشه ديال هادشي ونبقى شغل وانا معاكم. ودابا البنات غندوزو باش نصايبو لاصوص. عندي هنايا مطيشه غديرو نتوما على حساب الكميه اللي غديرو. انا درت هنايا 4 مطيشات كبار ماشي كبار موين، درت هنايا واحد نص بصيله. المهم بجبنوهم كلشي اللي مزيان نغسلوهم مزيان نحل ديك النباتات صافي نقسموهم على 4. عندنا هنايا ورقه سيدنا موسى اولا ورقه موسى اولا من كل واحد واش كيقول ليها. نديرو مليحه ندير شويه البزار واحد المكون اللي غيعطي واحد التعليق البنات. نتوما بقاو معايا. ندير شويه ديال التحميره ندير شويه ديال الزعتره وغادي ندير الزيت. انا كنت البنات ما جبتش الزيت. ندير الزيت اللي بغى يدير البنات زيت العود يخدم زيت العود يدير زيت العود. كثرت عليكم من زيت العود. المهم البنات غندي هادشي غادي نشحرو انا مزيان. غادي نشحرو مزيان هادشي حتى غتنزل ليا البصله واحد شويه. المهم غيتشحر مزيان وغادي نرجع معكم باش ندير واحد المكون اللي غيعطي واحد التوليفه. وبقاو معايا ان شاء الله. نشوفوا البنات دابا لاصوص مخليه بنتي مقاوله فوق البوطه. العجينه ديال البيتزا راه كتخمر مبغيتش نبقى وقت نضيع الوقت. الطريقه هذه باش كنخلط الفرماج والموتزاريلا. المهم كلشي كاع كيحكهم بجوج يعني كنحكوهم وكنخلطهم. الطريقه اللي كندير انا بعدا كنحك الفرماج كنحك الموتزاريلا كنخلطهم وكنحط بلاستيكات بحال كان داك العام البنات طحت في واحد الغلط يعني بغيت نقول لكم باش ما ديروش بحال يعني ملي حكيتهم درتهم في واحد البلاستيكه او قسمتهم في البلاستيكات وحزمتهم ودرت في الفريغو. يعني العاده اللي كنديرو كاع ملي كنبغي نجبدها البنات خاصني نجبدها كامله وممكن نبقى نهرس فيها وخصني نبقى نتسنى فيها حتى تذوب. هذا مبقاش واحد المشكل. هاد المره البنات شوف الطريقه اللي اقترحتها ليا بنتي قالت لي ديري بحال داك اللي كيتباعوا في المحلات. المهم هانتوما البنات هنايا الموتزاريلا هادشي راه جبت لكم من الفريغو. هادشي راه جامد في نفس الوقت هانتوما تاخذوا من الكميه اللي بغيتو نتوما كتشدوه كديروه في البلاستيكه وكتحاولوا يعني كتقرصوه كما كنقولوا. قرصتو انايا وخويت الميكاتره ما شديتهمش راه غير كنخشي فيها القياس صافي وكنطويها بحال هكا وكنحطها. يعني انا كاع البلاستيك درت لهم نص طريقه. هانتوما اللي شفتوا معايا ملي كنبغيو نجبدوه واخا جمد البنات راه ما كرمش هانتوما كيتفك شفتوا كنديروا القياس اللي بغينا. يعني هاد الطريقه هذه قلت غنشاركها معكم. انا بصراحه عجبتني انا يعني جربتها وعجبتني بصراحه. ما كنتش بغيت نشاركها معكم. المهم انا غناخذ منه انا باش غادي ندير البيتزا. هانتوما غتشوفوا كيفاش داير شو محلول يعني ماشي بحال ديك المره داك العام يعني راه تكور ليا ولا كره وحده. هانتوما ها هو رجع في المكان. انا هنا مخلطه موتزاريلا وفرماج صافي. هذه هي الطريقه اللي قلت لكم كتجي زوينه بصراحه عمليه. المهم غير بغيت نقاسمها معكم نتمنى تعجبكم. وندير ان شاء الله باش نكمل الطريقه ديال البيتزا وديال الصوص اللي كيجي واعر كيجي معلق البنات. جا كملوا هذا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا السر شنو هو البنات. الصوص ديالنا عرفتي طالعه منه واحد الريحه واعره البنات ديال الزعتر. والمكون البنات والسر هو هذا يجي معلق ديال الفورس اللي غادي نديرهم. هذا هو السر باش كتجي البيتزا ديال المطعم كتجي معلكه وكتجي الصوص ديالها معلكه وزوينه. المهم كنخلطوا بحال هكا مزيان. انا البنات مبغيتش نبقى غادا جايه حتى البوطه اولا نبقى نحول في التليفون. المهم انا غادي نخلط هادشي مزيان وغادي نكب عليه اطور ديال الماء. يعني انا ما عرفتش هاد المقله ديالي واش غتهز ليا اطور ولا ما تهزش. المهم غادي نكب فيها القياس حتى غتعمر ليا ولا ما بقات نخليه حتى نكمل. هانتوما البنات انا على الاطور ديال الماء هذا ديال الباربي. هانتوما اللي توفر عندكم صراحه كنعبر بها انا ماشي. هانتوما البنات
يعني كلشي غادي نديرو قدامكم. انا غنحط لكم الوصفه كيف ما شفتها كيف ما جربتها. المهم غديروا شي يعني شي كاسرونه اولا شي كاميله واش غتكون كبر من هذه. صافي غنخليوها حتى تطبنا واحد شويه غتغيب داك الماء. هذا الماء يا اما غادي نطيبو مزيان وغادي نديرو، اللي بغى يخليها بغى الصوص خيط راه غتجي عجينه ثقيله بزاف. المهم نتوما ديك الساعه عينكم ميزانكم. المهم انا الوصفه كيف ما شفتها البنات انا غنقولها لكم، درت فيها اطار ديال الماء. المهم هذا اللي بقى لي البنات هنايا انا غادي نخليه، يعني غادي نطيبو غادي نخليه ما غاديش نلوحو حتى نشوف الوصفه كيفاش حتى نشوف يعني هذا ملي غادي يطيب وغادي نطحنو غادي نشوف واش غادي يجي ثقيل بزاف. الا جا ثقيل بزاف غنزيد فيه الماء، الا جاني هو هذاك خفيف ويعني عجبني يعني الصوصيه هذيك كما اللي كنخدمو بها ديما غادي نخليها. المهم كلشي غادي نديرو قدامكم. هانتوما البنات هنايا راه داك الماء راه ضفتو كامل، راه ما خليت منه حتى شي حاجه. داك الاطرو كامل تخليه في داك لاصوص، حيت مع دوك 2 معالق ديال الدقيق ما حدنا حنا كان يعني ما حد الكاميله ديالنا او الكاسرونه او هاد المقله ديالتي ما حدها كتغلى وهي كتنشف وانا كنزيد في داك الماء. يعني استعملت اطرو كامل ما احتاجيت لا نطيبو ولا حتى شي حاجه، ضفتو كامل. راه هو عطاني هاد يعني عطاني هاد الكميه هادي. صافي هنايا غادي نطحنها مزيان كيف ما وضحت معكم البنات في الفيديو. انا غادي نطحنها مزيان، غادي نرجع عندك المقله ديالتي وغادي نزيد فيها المطيشه ديال الحك. نتوما المطيشه ديال يعني المطيشه ديال الحك غادي تستعملوا على حساب اللون اللي بغيتو، يعني على حساب الحموريه اللي بغيتو غتزيدوا مطيشه. انا هذا 2 معلقات كبار. الا كانت عندكم نتوما كميه كثيره تقدروا تزيدوا مطيشه، يعني المهم نتوما غتستعملوا المطيشه ديال الحك على حساب الكميه اللي عندكم. وراه كيجي واحد لاصوص خطيره البنات كيجي زوين. هنايا البنات راه لاصوص راه اللي بغى يدير يعني راه يعني كيف ما قلت لكم قبل راه الطريقه يعني الطرق عندنا حنايا متعدده ديال لاصوص. كاين اللي كيزيد فيها شويه ديال الخيز وتقدروا ديروا فيها شويه ديال الخيز محكوك اولا تقطعوا طريفات وديروه معاها. كيف ما قلت لكم عاوتاني المعدنوس والثومه. يعني راه لاصوص يعني غتفنوا فيه غديروا فيه واحد يعني غيجي منسم بواحد النكهات زوينين البنات. غير جربوه. وهذا البنات هذا لاصوص هذا راه جا واعر جا خطير في المذاق البنات كيف ما شفتوا معايا في يعني في البيتزا اللي صايبت راه جا واعر البنات. صافي هنايا الحشوه تقدروا ديروا نتوما اي حشوه بغيتو. المهم لاصوص راه كيجي زوين. بغيتو ديروا الكفته بغيتو ديروا الطون كيف ما درت انايا بغيتو. المهم الحشوات نتوما غتفنوا فيهم. هانتوما البنات من بعد ما ضاعفت ليا العجينه هانتوما شوف هاد ما خمرات غادي نقرصوها بشويه ديال الفينو والفورس بجوج. تقدروا ديروهم نتوما فرديين تقدروا ديروهم كما غندير انايا غنديرهم كبار البنات ما غاديش نبقى نلعب معاهم. المهم فرديين الا كان عندكم الضيف ولا كان شي حاجه تقدروا ديروهم فرديين. بالنسبه لي انا كاينه غير انا وبناتي ما محتاجش غندير كل يعني باش غيشدوا لي الوقت في الصراحه. اللهم غندير وحدينات كبار واللي شاط ليا غادي نحاول يعني غنطيبها نص طيبه كيف ما غتشوفوا معايا. وغادي نبدا نخليهم حتى غدا ولا حتى المهم وقت اللي بغينا البيتزا ونشوفوا العجينه كيفاش دايره. واخا ما تبانش بحال الخبز ولا راه المهم راه كتجي زوينه البنات. صافي غنصوروا بحال هكا. انا غندير 4 بلا ما غنبقى ندير صغيورين الصراحه هكا 4. صافي المهم غنكور هادو غنديرهم ان شاء الله في اللاطه وغادي نتقلبهم بالفرشيط او هذيك كنتقلبوا بها البيتزا. صافي حتى بحال هكا غنخليهم حتى يطلعوا لنا واحد شي مجه ونحبوا نديروهم. نتوما البنات انا غنغطيهم ونخليهم حتى يطلعوا ليا واحد شويه بعد غنرجع باش نقرصهم. غادي نديرهم في اللاطه ان شاء الله وندخلهم يطيبوا نص تطيبه كيف ما قلت لكم البنات. راه غندخلهم غير كيتصهدوا واحد شويه وكنخرجوهم. ملي كنخرجوهم كنهزهم كنديروا باقي هما كيكونوا باقيين سخان كنديروا وحده فوق وحده سواء داك اليميني اولا هاد الكوا ولا كنديروا وحده فوق وحده وكنخليوهم حتى كيبردوا وكنديروا لهم يا اما السلوفان يا اما البلاستيك ديال كنديروا في الثلاجه بلاستيك على حساب شوف نتوما شحال غديروا في البلاستيكه. صافي غتحطوهم في الثلاجه الوقت اللي بغيتو غتجبدوا غتعمروا وتدخلوا الفران يجيوكم ساهلين.
صافي دابا انا لاصوص ديالي راه كيطيب. غادي انا ما صفيتوش، ما بغيتش نصفيه. اللي بغى يصفيها كيصفي، اللي بغى المهم اللي بغى يخليه بحال هكا. المهم راه تنيت الصراحه تطحن مزيان، انا ما غاداش نصفيه. اللي بغى يزيد فيها البنات بغى يزيد فيه الثومه، بغى يزيد فيه شويه المعدنوس يزيدوا فيه، راه كيجي زوين كيصلح الجميع ديال ديريه في لي باط، ديريه في البيتزا، ديريه كيصلح هذا الصوص كيصلح الجميع بحال هادشي ديال المملح اللي كندير فيه هادشي مالح كيصلح كيجي فيه زوين. المهم البنات هاد الطريقه هذه انا جربتها عجبتني، كنت غادي نشاركها معكم، نتمنى نتوما تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم. المهم على ما نطولش لكم البنات الهضره، نخليو على ما يخمر لينا هاد الخبيزات ديالنا غنطلقوهم كيف ما قلت لكم ندخلهم الفران ونرجع ان شاء الله نوريهم لكم طيبين يعني بلا ما المراحل راكم نتوما عارفينها. نتلاقاو ان شاء الله، بقاو معايا. انا رجعت معكم البيت باش نوريكم الصوص ديالي انا حيت من فوق البطون تشوفوا اللون ديالها كيفاش جا. هي راه كتجي عاقده، رزت فيها بنات داك الاطرو ديال الماء درتو كامل، اقسم بالله بنات درتو كامل داك الاطرو. راه قلت لكم طويله، راه محدها مع داك 2 معالق ديال الدقيق، محدها هي يعني كتغلى واحد شويه وهي كتنشف، وانا كنزيد في الماء حتى كملت الاطرو ديال الماء. يعني غندير هذوك يعني دوك المكونات اللي درت انايا حرقتني المقله. دوك المكونات اللي درت غادي نتوما ديروا بحال يعني ديروا ديك الكميه، نفس الكميه درت انايا. غديروا نتوما داك 4 المطيشات كبار، نص ديال البصله وصافي، وديك شويه العطريه اللي درت غدير معاهم اطرو ديال الماء. انا كنأكد على البنات اطرو ديال الماء. نتوما شوفوا النتيجه كيفاش جات. بالنسبه للبنات لهذا الصوص هذا الا بغيتوه يعني ما يخسرش لكم باش تحتفظوا به، ما يخسرش لكم. المهم هذه الطريقه هذه انا شفتها عند الشاف، يعني الاسرار ديالهم كيف ما كيجبدوا لاصوص بحال هكا ملي كيطيبوه كيديروا مثلا واحد السوبيره. كنعمروا السوبيره بحال هذه، كنعمروها بالماء يكون بارد وكنحطوا فيها ديك السوبيره اللي فيها لاصوص. يعني انا بهذه الطريقه بلا ما نجربها معكم، يعني غنديرها على يعني بشي ساعه غنحيدها تشوفوا وهذا نديرها. كتجيبوا الماء بارد البنات في السوبيره وكديروا فيه هذا الصوص هذه، ماشي كتكبوا فيه، كديروه في واحد البول وكتخشيوها فيه حتى كتبرد وكتحتفظوا بها. علاش قالت لك؟ باش حنا كما كنعرفوا حنايا هاد الصوص هذه كتكون حتى تكون حامضه، يعني كتجينا بحال ديك الكشكوشه، كدير ديك الكشكوشه من الفوق اولا يعني بحال غير تحماض لينا. هذيك الطريقه البنات قالت لك كيبقى بها الصوص مزيان وكيبقى بها الصوص يعني تحتفظي به حتى لسيمانه في الثلاجه ما يطلع حتى شي حاجه، يعني ما يحماض ما يكشكش ما حتى شي حاجه، كيبقى زوين. المهم حتى هذا السر من الاسرار ديالهم باش كيخدموا البيتزات باش كيخدموا الصوص. المهم انا تا هو قلتو لكم. هنا البنات بغيتو ديروا ضامه ديال البقري، انا الصراحه كنت كنديرها كتشكل واحد الجبنه زوينه في الصوص. بالنسبه لهذا الصوص هذا ما عنديش فيه ضامه ديال البنه، انا غادي نزيد فيه واحد شويه ديال الزعتره، غادي تزيدوها مطحونه ولا تزيدوها بحال كتحكوها بين يديكم صافي. وغنخليها غير ديك النسمه اللي درت شويه ديال ورق سيدنا موسى وزعتره. الزعتره ماشي غادي ما غاديش. المهم غندير واحد الكميه كثيره باش بلا ما نبقى ندير فيها من الفوق، يعني غتكون فيها الصوص غتمثل ليا البيتزا. صافي الطريقه كيف ما قلت لكم باش تحتفظوا بالصوص راني قلت لكم وشرحت لكم كيفاش. المهم اللي ما عرفات شي حاجه تخلي لي التعاليق ونعاود نطبقها لكم البنات. ودابا نتوما عارفه راه كنمشي لهنا كنمشي كنصايب حاجه اخرى، كندير الحريرات كنصايب وكنرجعتني هنايا البيتزا. المهم على ما يبرد ليا هذا الصوص هذا انا غندير ديك الطريقه اللي قلت لكم. غندير واحد القلعه تاع الماء بارد غنكبها هذا غنحولو غنديرو في واحد البول وغنديرو فيه حتى يبرد. يعني غناخذ الكميه اللي غنخدم بها انا دابا نخليها تبرد على خاطرها داكشي اللي غنحتفظ به غادا يعني اللي غادا نطلقو على جنب خليتها من بعد. غادا ندير ليه هاد الطريقه اللي قلت لكم دابا، الماء بارد ونخشي فيه حتى يبرد. نخشي فيه هاد الصوص ديالي حتى يبرد، عاد نحاولو نطلقو نديرو في القراعي اولا نديرو في شي سوق ولا شحال نديرو في الثلاجه. نتمنى البنات الشرح ديالي يكون واضح وما يكونش ثقيل عليكم. نطلقوا ان شاء الله من بعد ما نكمل. هانتوما البنات قداش درتهم كبار، نتوما تقدروا تصغروهم، انا غير ما بغيتش نبقى نكثر ليا قوه الخدمه. نتوما ما نقدرش نهزهم البنات راهم كتجي شي هاد لاباط هادي غير جربوها هادي راه كتجي زوينه البنات. ما نقدرش نهزهم انا دابا اختي بغيت يهرسوا ليا. المهم دابا انا غادي نعمرهم كما قلت لكم، غادي ندير لهم غير لاصوص صافي. غندير لهم الطون، غندير لهم فرماج موزاريلا صافي. هادشي اللي غادي باش غنعمرهم، ما غنديرش لهم لا خضره لا حتى شي حاجه. نتمنى هاد الفيديو ان شاء الله يعجبكم والاستحسان ديالكم، ونتلاقى ان شاء الله من بعد ما نكملهم ان شاء الله ونخرجهم من الفران باش نقطعهم قدامكم وتشوفوا. دابا ما نقدرش نهزهم حيت الا كانوا صغيورين غتهزوا غدير وحده فوق وحده، يعني اجيكم ساهلين في الهزان. بالنسبه لهذا درتهم انا كبار راه يعني غادي نهزها بغيت نقلب باش نوريكم من تحت كيفاش جات. غادي نلصق مهرسه. انا غادي نقادهم هنا في العطر نرجع من الفران يطيبوا ان شاء الله ونتلاقى معكم.
هانتوما البنات الشكل ديالها كيفاش جات، راه كتجي رطبه كتجي هشيشه. دابا نقطعها معاكم باش تشوفوا كيفاش جات. المهم انا درت جوج، درت 4 باش ما نبقاش نلعب انا وياهم البنات. سمحوا لي كنتها الهضره. ها ان شاء الله كيفاش جات. هانتوما من تحت حمرا كما غنكمل تشوفوا كيفاش جات. هانتوما هشيشه كتجي لاباط ديالها. وراه كتخرج البنات كميه كثيره، راه ماشي ما كتخرجش غير هاد الربع اللي درت انايا صافي، راه الا رققتوها راه كتخرج كميه كثيره. هانتوما كيفاش كتجي. المهم فاك ندوق معكم ديك العضه. دابا صايمين ما غاديش ندوق. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو يعجبكم والاستحسان ديالكم، ونتمنى تجربوا هادشي كلشي البنات على هاد لاباط اللي عجبتني. انا بغيت نشارك معكم من غير لا صوص. راه لي صوص راهم متعددين وكاين بزاف الانواع. واحد واش كيدير، كاين كيدير فلفله حمراء، كيدخل الفران، كاين اللي المهم طرق متعدده. ولكن اللي عندنا بها الغرض حنا وهي لاباط اللي كتجي رطبه كتجي هشيشه. نتوما كتشوفوا كيفاش كتجي. ما بغيتش نقطع بلا ما نخسرها. المهم نتمنى الفيديو كما قلت لكم عجبكم. ما تنساوش البنات من اللايكات ومن البارطاج ومع الاهل والاحباب. ولا نسيت شي حاجه البنات ولا فهمتوا شي حاجه خليوها في التعاليق باش نقولها لكم ان شاء الله. وسمحوا لي المهم هذا الفيديو راه بلا مونطاج، باش شي حاجه راه كلشي ليا ما طلبتو. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.